ومثل ما عودناكم بصباح الخير يا عرب، مكملين بالتغطيات الحصرية لبرنامج The Voice Kids، والليلة نحن على موعد مع الجولة الثانية من مرحلة المواجهة مع أحلى الأصوات وأقوى المدربين. شامي، بالتدريبات انت والاطفال، عشو اكثر شيء لفت نظر الاطفال؟ لفت نظر الاطفال انه هاي اللي نحن عم نعيشها هلا هي مرحلة من حياتهم، هن بعدهم صغار. ربحوا ام خسروا، هن عن جد ربحوا، لانه عم بيوقفوا على شاشات ال MBC قدام عشرات الملايين من الوطن العربي. هذا بحد ذاته انتصار ونجاح. ويفهموا انه يامنوا بحالهم، لانه مشوارهم الفني كتير طويل بعد. واذا بدك تختار اغنية من اغانيك لتكون بمرحلة المواجهه، اي اغنية بتختار؟ والله صراحة، إذا بدي أشوف طاقات الصوت بختار دكتور، قرارها صعب شوي وجوابها حلو، وسميتك سما.